اليوم باش نبداو اكزرسيس جديد نتاع 3D باش نتعلموا كيفاش نجموا نعملوا ان موديل 3D à partir d'une image معناتها une référence تنجم تكون تصويره. اول حاجه نعملوها لازم نحلوا التصويره هذه مع اي لوجيسيال نتاع 3D نتاع ايماج كيما فوتوشوب جوست باش نعرفوا لي بروبورسيون نتاع الدوكيمون. شوفوا جوست نمشي لهنا كيما المنيو ايماج شوف لا تاي دو ليماج ناخذ اونيكمون لي بروبورسيون معناتها مش بالضروره ناخذ القياسات سواء ان بيكسل ولا ان سنتيمتر ناخذ لي بروبورسيون باش في 3 دي اس ماكس نحل sur la vue frontale juste un plan qui a les mêmes proportions que التصويره اللي حليناها. مثلا بكري شفنا 340 بيكسل نجم جوست نحط 34 على 34 et comme ça je respecte les proportions. نسنتر لوبجي ديما في السين نتاعي بارابور ل 3 دي. ensuite باش نحاول جوست نهبط 3 دي على جنب باش نجم نشوف ليماج نتاعي بوغ امني ليماج. بون كنا نجم نستعملوا لا تكنيك تراديسيونيل نجيب ان ماتريو ونحط فيه التصويره سينو نجم رابيدمون نجم نجليسي التصويره في 3 دي حتى من البيرو نتاعنا. دونك جوست نلوكاليزي التصويره نتاعي فوالا et je glisse directement l'image sur le plan. Comme ça, sur la vue frontale, حاجة مهمة ياسر معناتها حطيت أول بلان حطيته في الفي frontale. Par la suite, je vais dupliquer tout simplement le plan, نعمل shift ونعمل rotation, bien sûr, j'active les accrochages d'angle. D'accord? Voilà. ونعمل نفس الشيء باش نجيب la vue latérale gauche ولا droite. Bon. L'essentiel التصويرة اللي من الجنب. Voilà. Comme ça, on a deux plans perpendiculaires. واحدة فيها تصويرة en face والأخرى فيها تصويرة من جنب. Voilà. Donc لهنا rapidement نجم نزابي entre la vue gauche نعمل L, la vue left, et F pour la vue frontale, sinon P pour la perspective. Bien sûr les formes لهنا باش نبداو باللي فورم اللي هما ساهلين. Donc باش نحاول نبدا بالبارتي inférieure هذيا. Donc باش ناخذوا juste un cylindre. نحطوا à peu près القياسات واحسن حاجه انك تشوف لوبجي نتاعك بيان سور لوبجي معناتها حتى في الدنيا قداش قياساته بالضبط. لهنا حطيت 4 سنتيمتر بور لو مومون. نقصت حاجه مهمه ياسر نومبر دو سيغمون سويفون لي كوتي. فوالا ديما نبداو افيك ان مينيموم دو سبديفيزيون. البروفوندور حطيت 1.5 سنتيمتر ودورت لوبجي جوست في الفيو اديكوات. دونك جو في ديبلاسي لوبجي لهنا باش نحاول نادابتيه بارابور لو ديسان والا نعمل العكس بيان سور. بون لهنا جو فوا كو كان نزيد 1 سنتيمتر في الريون يكون خير معناتها يكون لي بروبورسيون احسن. فوالا دونك لهنا جي سيليكسيوني لي دو بلان اللي فيهم متصور وباش نعمل ان سكيل ظريف هكايا باش جوست باش نصغر شويه الديسان بارابور لوبجي. كوم سا عندي ان اوبجي او موان بروبورسيونيلمون مريقل بارابور لي زوبجي اللي في الدنيا. فوالا لهنا ما حاجتش باش نسيب ديفيزيون على جناب دونك باش نزيد نقسم حطيت ان سول سيغمون. فوالا نعمل الت اكس. شوفوا لهنا كيفاش هذا لوبجي نتاعي ترونسبارون وهكاك نجم نشوف ورا لوبجي بيان سور. دونك يبقى ديما عندي لو بلان ولا لا ريفيرونس تبقى فيزيبل. لهنا تشوفوا عندنا لا بوسيبيليتي باش نعملوا موديليزاسيون ديريكت كوم سا سور ان اوبجي دروا والا نعمل لانكلينيزون. صحيح باش تكون اصعب شويه مي تو بالاكزرسيس نتعلموا كيفاش نجم نخدم موديليزاسيون سور ان اوبجي انكليني. فوالا دونك لهنا نحاول نشوف بلوز او موان لونغل اديكوا نشوف نبدا باراليل شويه مع التصويره. عندي لا فوالا لهنا جو شونج le point de pivot ou le repère نتاع l'objet حطيته en mode local comme ça il est toujours perpendiculaire à l'objet. كيف بالنسبه للبروفوندور باش نحاول نزيد شوي. ديما لي شانجمون ينجم يصيروا معناتها في وسط البروجي في اول البروجي. ليسونسيال واحد ديما يحاول يتحكم في اللوبجي نتاعو ينجم يكبر زاده في البلان في الريفيرونس. فوالا ديما لي موديفيكاسيون سون بوسيبل ا تو مومون. فوالا دونك لهنا اون فوا عندي اللوبجي نتاعي في البوزيسيون اللي صحيحه نعاود نفكر الت اكس باش يكون لوبجي نتاعي ترونسبارون. فوالا اون فا كومونسي لا موديليزاسيون. هكا كونفيرتيت لوبجي ديريكتومون اون ايديتابل بولي. من بعد نمشي للجرافيت موديلينغ تول باش نستعمل اوتي مهم برشا اللي هو سويفت لوب. السويفت لوب سامحوني دونك سويفت لوب يخليني نزيد دي سيغمون دون مانيير اسي رابيد وسورتو في البلاصه اللي نحب عليها. بيان سور هو يخدم كيما الكونيكت معناتها بالنسبه للادج مي يخليك انت تصور وين تحب انت رابيدمون. فوالا دونك لهنا فوالا دونك سامحوني باش ساعات باش نقص باش نعمل حاجه اخرين. فوالا باش نعاود جوست رابيدمون. فوالا نعاود نحط لوبجي في البوزيسيون ديزون فيرتيكال
نشوفوا une autre alternative soi-disant. D'accord? Donc l'épaisseur. Ensuite convertir l'objet en éditable poly. المرة هذه نشوفوا une autre alternative, donc sélectionner l'edge نعمل ring comme ça ياخذ les parallèles كل rapidement. Ensuite edit the edges نعمل connect نزيد un premier segment كيف edge ring connect نفس l'opération pratiquement. ولهنا خدمت d'une manière orthogonale, soi-disant, l'objet ماهوش incliné باش نزيد نسهلوا شويه la modélisation. Voilà, نسيليكسيوني les vertex اللي هما في البارتي التلانيه نتاع l'objet ونعملوا لهم rapidement un scale. الراكورسي نتاع السكيل R ديما نفكروا شويه لي راكورسي وحاجه مهمه للخدمه بيان سور. فوالا دونك سكرت شويه في البارتي اللي في ظهر لوبجي. وديما لهنا نفكركم معناتها احسن تكنيك نتاع موديليزاسيون انك تولي تخمم كيما يخمم النجار والحداد وغيره وغيره وغيره. ديما نخدموا كل بارتي نخدموها وحدها ما نخدموش بلوك كامل. حاجه مهمه ياسر معناتها باش تبقى ديما سيباري ويخليك معناتها لوبجي نتاعك تنجم تعمل دي انيماسيون تنجم تفركو تنجم تعمل دي بيرسبكتيف اكلاتي et ainsi de suite. Voilà, donc لهنا بعد ما كملت la modélisation وريتكم deuxième alternative certainement. نعاود نانكليني l'objet suivant la position اللي موجودة في l'image. Voilà, donc لهنا نجم نزيد peut-être avec les vertex معناتها نجم je peux modifier la partie هذيك اللي في الظهر. اوكي دونك باش نزيد نسكيلي شوية التصويرة كم سا يبداو بروبورسيونيل خير. Voilà. Donc on déplace l'objet مرة أخرى. Voilà, donc لهنا باش نحاولوا نزيدوا شوية توا لي ديتاي باش ندخلوا شوية في لي ديتاي. Voilà. Je vais sélectionner les parties هذوما الكل اللي en face. ديما نسيليكسيوني بالريكتانغل دو سيليكسيون باش كم سا ياخذ لي لا بارتي اللي مش قاعدة تتشاف معناتها البارتي اللي ماناش نشوفوا فيها وموا نجم سيليكسيونيها رابيدمون. Voilà, لهنا عملت isolate selection alt Q rapidement معناتها raccourci pour isoler l'objet. Voilà, ونجم نسكيلي كيما نجم لهنا. Voilà, on va supprimer tout simplement la face. Donc مشينا للبارتي polygone et on a supprimé la face là نتاع l'objet. Voilà, donc l'objet c'est un objet polygonal باش نحاول نعطيها modificateur du lissage ولهنا نستعملوا OpenSubdiv اللي هو c'est un modificateur du lissage موجود في les versions جدد 2016-2017. Voilà, donc نزيد على البوطون show and result باش comme ça نشوف en temps réel les modifications اللي نجم نعملهم في الموديليزاسيون ويعطيني automatiquement le résultat lissé ولا souple ولا voilà avec une bonne finition. نجم نزيد في l'itération comme ça يولي l'objet أكثر فيه أكثر finition فيه أكثر précision surtout et أكثر souplesse. Voilà. Donc شوفوا لهنا la partie هذيا. Donc on va sélectionner rapidement le contour هذاك الكل باش نحاولوا bien sûr. Donc عملت loop donc loop والا نعمل double clic زاد c'est possible. Donc double clic sur un seul edge et هو يعمل نفس l'opération كيما loop. لهنا باش نعمل un petit chanfrein. Voilà, peut-être باش نسابي لكم في الفيديو rapidement. Donc عملت un petit chanfrein. Voilà, وعندكم option لوطا. Voilà لهنا يمكن باش نسابي شويه. Voilà. هنا عملت اوبن شامفر هي اوبسيون تنشوفوها مره اخرى باش تعاود لوبيراسيون هذه تنفكركم فيها. دونك عملت ان شامفران مي اوفير معناتها اون ميم طون يعمل لي اون سيليكسيون بلوتو يفا كريي دي سيغمون دوبل ويعمل لي اوفرتور جويده. فوالا كي نستعمل اوبن سابديف دونك لا كورب باش تكون انتريسونت باش نقص شويه من الكورب في النيفو هذاك. نعاود سيليكسيوني الادج الكل في الزون هذيك ونعمل ان بتي شامفران. فوالا دونك هذيك لوبسيون اللي تخلي لك فوالا هذه لوبسيون اللي باش نوضحها باش تخلي لك ديما تعمل لك اوفرتور والا تسكر. دونك لهنا ما حاجيش به يكون محلول باش نسكر فوالا الشنفر نتاعي. فوالا دونك يعطينا ان ديتاي انتريسون. فوالا باهي دونك عندنا اون بروميير بارتي من لوبجي جو بونس كو مريقله بور لو مومون. فوالا نجم نرجع السين نعمل ان كليك دروا ان هايد اول كوم سا يرجع لي السين الكل. داكور دونك عندنا اوبجي voilà une première partie donc ظاهره donc alt x كالعاده باش نجم pour afficher l'objet ونشوف في وراه شنو فما اكزاكتومون معناتها ليماج اللي هي الريفيرونس نتاعنا. voilà comme ça
هنا يظهر لي باش نزيد شويه سكيل معناتها باش ندابتي لوبجي. فوالا وهو 3 دي هكا معناتها ديما تبدا تخدم اي اون ميم طون تبدا تخمم في لوبجي تخمم في الريزولتا بار لا سويت. وهذا كله يجيب الاكسبيريونس معناتها تنجم انت تبدا او ميم طون تعمل موديليزاسيون وتخمم في اللي من بعد شنو باش يصير. دونك تو بو ريكتيفي تنجم ترجع تعمل كونترول زد تنجم تعملها مارش اريير ومن بعد تعاود تكمل ليكزارسيس نتاعك. دونك هنا باش نكملوا اون اوتر بارتي دو لوبجي باش نعاود ناخذ نتفكر في البروميير ديمونستراسيون عملنا توروس اللي هو كيما الكعكه براتيكمون. دونك قصينا منها لوبجي. لهنا باش نبدلوا شويه باش ناخذوا ان اوبجي بلو سامبل. خديت ان سيلندر كيف نحط الريون كيما المره اللي فاتت عملنا بلوتو لوبجي الاول عملنا فيه 5 سنتيمتر دو ريون. لهنا زاد كيف خديت نفس لوبجي ولا بلوتو ان اوبجي افيك لو ميم ريون convertito en éditable poly وفسخت les deux faces اللي de part et d'autre موجودين sur l'objet. voilà لهنا عملت rotation rotate raccourci E. voilà ديما نستعمل A le raccourci A اللي هو يعطينا l'accrochage d'angle. voilà باش نجم ندور ديما avec un angle de 5 degrés. دورته 90 درجة لهنا. voilà نحاول نحطه في البوزيشن الصحيحة. دونك كالعادة Alt X باش يوريني l'objet en transparence. لهنا استعملت البوردور puisque l'objet déjà قعورته donc automatiquement عندي une bordure que je peux sélectionner. سويفت لوب كالعادة باش نجم نزيد دي سيجمون. فوالا لهنا عملت له سكيل لو سيجمون هذا كم سا يعطينيك البومباج اللي تشوفوا فيه ديجا في لوبجي سور لوبجي. فوالا عندنا ان بتي ديتاي هاك الرينور الصغيره اللي موجوده هذيك. دونك زدت ان اوتر سيجمون كيف جو بو ديبلاسي و جو بو كونترولي لا بوردور اللي موجوده لهنا. نجم نعملها سكيل كان نحب نزيد نكبر فيها. Voilà, donc légèrement, une petite courbure, خاطر en vue perspective, Alt Q pour isoler l'objet, on a Shift et Scale par exemple pour copier la bordure هذيك. Donc شوفوا Scale ومعها Shift باش نجم نعمل la copie. Voilà, donc ديما نرجع نشوف l'objet نتاعي comme ça ناخذ فكرة خير sur une perspective نعرف de quoi il s'agit معناتها نشوف l'objet باش نشوف شنو اللي باش نعمل. فوالا بيسكو هنا ما عنديش ريفيرونس باش نحاول بالقياس بالعين معناتها نحاول نعمل نفس الديتاي. فوالا وكيف لهنا شيفت بالسكيل اي لا بوردور نتاعي بيان سور صغرت فيها بالكوبي بيان سور. فوالا اوبن سابديف مره اخرى ايتيراسيون نجم نحط 2 3 حتى لين ناخذ الفينيسيون كوريكت. فوالا اون بي اون بيرسبكتيف بيان سور نجم نشوف لوبجي. فوالا شوفوا لهنا جو في سيليكسيوني جوست دوبل كليك على الادج واحد يسيليكسيوني ديريكتومون توت لا ليني. ولهنا باش نستعمل اكسترود سور ان ايدج. شوفوا شنو هو الريزولتا كيما تفكروا كان في الاكزرسيس تاع البوتاي. دونك ديما نرجع لي فالور نتاعي زيرو نعمل كليك دروا رابيد سور لي فلاش. فوالا وعملت اكسترود صغير à l'intérieur de l'objet. donc comme ça vous avez un détail intéressant. voilà اللي يقرب برشا للديتاي اللي موجود sur l'objet. voilà donc لهنا عندي l'objet باش نحاول نادابتيه مع l'objet الاخر. peut-être نعمل نفس l'inclinaison certainement. لهنا ديما نحاول نختار دي كولور نوتر معناتها باش كوم سا يسهل الفيزواليزاسيون دي زوبجي. لهنا خديت غري. فوالا روتاسيون دو لوبجي. دونك عملت ان كليك دروا سور لوتي روتاسيون كوم سا يعطيني لي انفورماسيون سور لوبجي. كيف رجعت البوان بيفو رجعته اون مود فيو كوم سا يلي بيربونديكولار دو الفيو. ولهنا نحط على الاقل اون فالور واضحه باش كوم سا حتى كان عندي دوطخ اوبجي نحب نعمل لهم لانكليزون موا عندي اون فالور كلير كوم سا نجم نحط لي ميم فالور باش نجم bien sûr نحط les objets avec la même inclinaison. voilà donc لهنا عملت une rotation sur l'objet. عمل un clic droit sur l'outil rotate. voilà حطيت من الاول -60 ودابا باش نعاود نحط 60 comme ça l'objet يجي في البوزيشن الصحيح. voilà il suffit de déplacer en mode local bien sûr c'est important خاطر الجيزمو يولي ديما perpendiculaire. نستعمل l'alignement rapide voilà pour aligner rapidement les deux objets. يجيو لهنا سونطري هاكا ريتوها لالينيومون هذيك اللي فيها الرعد هذيك اللي نسميها. فوالا دونك لوبجي لي دو اوبجي بلوتو اي سون سونطري. فوالا كالعاده سكيل عملته على ان سول اكس لهنا باش نصغر جوست لا بروفوندور. فوالا كيف نحط شو اند ريزالت. فوالا ونعمل سكيل صغير للسيجمون اللي هو في الوسط جوست بور كريي ان غونفلومون ولا ان رونفلومون سور لوبجي. فوالا شوفوا لهنا نرجع زاد كيف sur un seul axe Z par exemple pour rectifier la profondeur de l'objet. لهنا زاد كيف نقص شويه.
فوالا بالسكيل نقص شويه من الديتاي هذاك خاطر ماهوش ياسر ماهوش ظاهر برشا. فوالا دونك عندي ان ديتاي انتريسون اي فوالا. دونك شوفوا لهنا عندنا لي دو زوبجي. دونك ان هايد اول سيليكسيوني لي دو زوبجي بالكونترول بيان سور ونعمل الت كي بور ايزولي لي دو زوبجي. فوالا نحطهم زوز مع بعضهم كم سا نجم نشوف شنو اللي لازمني نزيد ونقص. Voilà, je pense que l'objet il est intéressant, une très belle finition. Voilà. Voilà. Donc là, je vais juste épaisseur sur l'objet هذايا نعمل shell. Donc shell c'est un modificateur de d'épaisseur. Je نزيد épaisseur صغيرة à l'intérieur de l'objet نعمل inner amount. ولهنا شفتوا كيفاش ديبلاسيت لو موديفيكاتور نجم نبدل كيما في لي كالك في فوتوشوب هكا هبطت الشيل تحت الاوبن ساب ديف وزدتو اونيكمون كالكو سوب ديفيزيون باش يكون الفينيسيون تاعو تكون خير سيرتانمون وليباسور تكون واضحه. فوالا دونك اخر بارتي سور سيت اوبجي خديت سفير باش نستعمل لوبسيون ايميسفير كوم سا نجم نقص ولا ناكل منها رابيدمون اون بارتي باش نعمل لها سكيل. دونك ار راكورسي سكيليتها باش كوم سا لو فوليوم يبداش ياسر مكعبر. فوالا كالعاده الينيومون رابيد. بون لهنا بور لو مومون نجم ساعه ندور لوبجي ومن بعد نعمل الينيومون رابيد. فوالا نعمل روتاسيون كالعاده ا باش يعطيني لاكروشاج دونغل روتاسيون. فوالا ولهنا نحط لا روتاسيون convenable. Donc عطيت moins 60 et après donc نعاود juste la même opération comme ça. Voilà donc juste لهنا استعملت ميروار اسهل حاجه et de préférence. Voilà donc رجعت لهنا اسهل حاجه دونك نستعمل لي فالور هذوما خير نحط توا 60 je pense. Voilà donc espace 60 donc ترجع l'objet في بلاصتو كوريكت هكا alignement rapide comme ça يشد بلاصتو rapidement. Voilà l'alignement rapide هي tout simplement تاخذ les deux objets تاخذ les deux points de pivot نتاعهم hop وتردهم centrés. لهنا je peux changer le rayon aussi la position en mode local. Voilà ديما يبقى perpendiculaire l'objet bien sûr. نبدل الكولور. Voilà ولهنا نبدو نقربوا بشوي بشوي bien sûr للobjet نتاعنا. Voilà